ال gua sha لترميم عظام الوجه. هاد ال gua sha هي واحد الاداة اللي هي كتعمل بحال الشطابه، okay، يعني التشطيب ديال الوجه ديالك. كاينه طريقه ديال تصريف المادة اللمفاويه من الوجه، يعني الطريقة اللي كنخدموا فيها المساج بال gua sha باش كيحيد ليا السموم اللي كاينه في الوجه ديالي في اتجاه الغدد اللمفاويه. وهاد الطرق كتشوفوها يعني بعض المرات في الفيديوهات ديالي، كنشارك معكم كيفاش تستعملوا ال gua sha بالطريقة الصحيحه. لكن اليوم كنعرض عليكم البرنامج اللي هو برنامج ال gua sha لتقويه العظام ديال الوجه. هاد الطرق ديال استعمال ال gua sha لترميم العظام مهمة جدا في البنات، يعني لعلاج مشاكل الوجه ديالكم او المظهر الخارجي للوجه ديالكم. ترميم العظام كيعطيها تقوية وكيعطيها وضعية جيده، سواء محيط الانف ديالكم، سواء العظمة ديال الجبهه، العظام ديال الفك. تقوية العظام كتبين الشكل ديال وجهك احسن، والعظام هي المسؤولة على شد كذلك او وضعية العضلات ديال الوجه. فلرفع الخدود ضروري ان العظم ديالنا ديال الفك يكون جيد وصحيح. هذه الطريقة ما كنلقاوهاش صراحة في الفيديوهات ديال السوشيال ميديا، يعني قلبت عليها بزاف ما كايناش الطريقة ديال استعمال ال gua sha لترميم العظام. هذا البرنامج اللي كان حضرته لكم فيه اسبوعين من البرامج، فيه تمارين، عدد من التمارين تقريبا شي 16 تمرين، كتبقاي تعاوديها يعني يوميا بواحد الترتيب معين اللي انا نظمته لكم. يعني مثلا النهار الاول كنديروا التمرين الاول، النهار الثاني كندير التمرين الثاني والثالث، النهار الثالث كنقدر ندير التمرين الاول والثالث والرابع، وهكذا. كل نهار تنخدم بلاصه، ودائما علاقة الوجه بالصدر واعلى الكتف هذه ما يحيدهاش الطبيب، يعني دائما غنخدموا كذلك العضلات هنايا على مستوى اعلى الصدر، تصريف اللمفاوي على مستوى اعلى الصدر، وغنخدموا العضلة ديال الشبه المنحرف، غنخدموا العضلة اللي كتشد لنا الرقبة، لانه هذا الشيء ضروري ومؤكد. البرنامج ممكن الحصول عليه بالتواصل عبر الانستغرام فقط. رسائل في التيك توك ما كنجاوبش عليها وما كنتوصلش بها، فضروري انك تواصلي معايا فقط عبر الانستغرام. الرابط ديال الانستغرام كاين الفوق تحت الاسم ديال الحساب ديال التيك توك، كتوركي على تما كتمشي الانستغرام ديالي وكترسلي ليا رسالة خاصة. الثمن ديال البرنامج هو 150 درهم مغربية، 15 اورو بالنسبة للبنات اللي في اوروبا. فالتواصل ومرحبا بكم.